البلد لوين؟ برنامج سياسي اقتصادي اجتماعي بيحاكي هموم الوطن والمواطن. البلد لوين مع ألين حلاق. باخدها هيك انا اكيد. البلد لوين؟ برنامج سياسي اقتصادي اجتماعي بيحاكي هموم الوطن والمواطن. البلد لوين مع ألين حلاق. جديدة من برنامج البلد لوين عبر أثير صوت الشعب. معنا اليوم في الاستديو في برنامج البلد لوين المحلل السياسي الصحفي غسان سعود. أهلا وسهلا فيك غسان. أهلا فيك. غسان، دايما أنا ببلش برنامجي من اسمه البلد لوين بشكل عام، يعني عسيت وليد جنبلاط إلى أين؟ لكن كتير صعب السؤال، يعني كتير صعب الجواب. اكيد انه نحن من 7 تشرين يعني عايشين بقلق حقيقي. اللي عم بصير حدنا مش هين ابدا طبعا، حدنا ومعنا، يعني مش بس حدنا نحن منخرطين فيه بطبيعه الحال. مش شيء هين ابدا. العمليه اللي صارت عمليه كتير كبيره لاعاده القضيه الفلسطينيه، يعني إعادة الاعتبار القضية الفلسطينية. الإسرائيلي والأمريكي من وراء عاملين إذا بدك يعني كونتر أتاك أو مواجهة مضادة فعلا لإنهاء القضية الفلسطينية. اليوم غزة يعني مفصلية كتير، مش بس لغزة، مفصلية كتير لإعادة رسم لكل خريطة هذه المنطقة. يعني إذا زبط المشروع الإسرائيلي الأمريكي أكيد نحن عم ناخد كل هذه المنطقة على شيء تاني. واذا انتصرت غزه كمان المنطقه رايحه على شيء ثاني. وبالتالي نحن هالقد على يعني مفترق طرق كثير اساسي وكثير كبير، مع طبعا شعوب تعبانه، يعني من حرب سوريا لحرب العراق لكل هيدا شعوبنا كثير تعبانه والمواجهه كثير كبيره. لهيك كثير واحد صعب يعرف نحن لوين رايحين. اكيد غزه مفصليه بانه تقرر اذا نحن رايحين لمطرح مريح اريح او لمطرح اصعب. يعني بس ما فينا نعرف، يعني ما حدا بيعرف اكيد، يعني بس على القليله نعرف ما هو المشروع الصهيوني الامريكي يلي عم يتجدد. كانت صفقه القرن واليوم اجى على طريقه مختلفه. يعني شو يعني لوين بدهم يوصلوا العدو الصهيوني؟ ان تنمح القضيه المركزيه. بعتقد صار لهم 75 سنه بيقاتلوا ولا ممكن. ايه هلا اسرائيل معتبرتها عن جد معركه وجود. نعم. يعني اللي هلا اسرائيل عم تخوضها معركه وجود، هي بتعرف قديش هي معركه وجود. صحيح. بلحظه الصيني مبسوط انه الولايات المتحده عم ترجع تنشغل بالشرق الاوسط، كانت عم ترجع تطلع عليه او تطلع صوبه. هي صحيح. اليوم رجعت دارت انظارها باتجاه اسرائيل، لانه اسرائيل في خطر. فنحن من سنه لليوم او من 4 اشهر لليوم ما عدنا سمعنا بالصين او بمواجهه امريكيه صينيه. روسيا ايضا مشغوله باوكرانيا. فلاقت الولايات المتحده انا بعتقد انه هذه اللحظه المناسبه لاعاده رسم الخريطه اللي فشلت بسوريا. سوريا افشلت هذا المخطط في لحظه من اللحظات. طبعا اليوم عم ترجع الطموحات الاسرائيليه. فاليوم اسرائيل عندها طموح هائل بانتزاع غزه من جذورها. صحيح. لما تنتزع غزه من جذورها وتنهي، مش تنهي حماس بغزه، تنهي غزه. يعني هلا بعتقد انا اللي عرقل حتى اليوم بشكل رئيسي صمود المقاومين طبعا والموقف المصري، يعني منع هذا السيناريو يصير. فاقتلاع غزه يتبعه بطبيعه الحال اعاده، يعني يرجعوا يعملوا سياسي ما في الضفه الغربيه. الاسرائيلي حتى يضمن وجوده، حتى يقول للاسرائيلي لا فيكم تضلوا باسرائيل، حتى يقول للمهاجرين اتركوا ارزاقكم وحياتكم باخر الدنيا وتعوا عيشوا بشمال فلسطين المحتله. بده يكون مقدم لهم امن. هذا يعني مشروع الامن مشروع مهدد كثير، بده يعمل كثير كبير تيرجع يستعيده. فاذا زبطت معه نحن بنكون رايحين على خريطه جديده. لما اقول اذا زبطت معه اكيد هو عنده تحديات هائل، يعني صمود المقاومه هائل، صمود الناس بغزه ورفضهم يعني الخروج من غزه ايضا هو هائل. ولكن يعني براسنا ما فينا نقول هذا الشيء ثابت. هذا الشيء لليوم عظيم، بس نحن ما بنعرف بعد شهرين او 4 او بعد سنه. واضح انه اليوم الاسرائيلي بيقول لك انه انا راي عام مش سائلين عنه لانه في وجودي بالدق.
وبالتالي مش سائلين عن الرأي العام العالمي إذا أنا عاجبه ولا صحيح، ما عاجبه. صحيح. مش سائلين عن خسائر اقتصادية، لأنه هالقد معركة وجودية. فبمعركة هالقد كبيرة فيها تعيد رسم كل الخريطة. طب يعني هذه المعركة الوجودية اللي بيشوفها العدو الصهيوني، لذلك تعثرت المفاوضات في غزة، لأنه يمكن هذا مش الطريق اللي بدأ يسلكها. أنا بتقديري هو لا يريد مفاوضات ولا يريد هدنة أبدا. هو يعني هي بعتقد في عند كتير من اللبنانيين إساءة تقدير لقديش هي معركة وجودية لإسرائيل. يعني اللي صار مش صار تفصيل، صار كل هذا الحلم الإسرائيلي أو المشروع الإسرائيلي أو كل السيناريوهات كانوا هن حاطينها كلها تعرضت لضربة هائلة. فنتنياهو ما في يرجع، مطلق سياسي مش بس نتنياهو، ما في يرجع يقول للإسرائيليين أنا جبت الأسرى. بطلت مشكلة أسرى، بطلت مشكلة إنه أنا بدي أضمن حدود أو أنا بدي شو. لا، في مشكلة وجودية إنه أنتم فينا نعيش مع هذا الفلسطيني أو ما فينا نعيش مع هذا الفلسطيني. هو كان صار له كل هذه الفترة رافض حل الدولتين، رافض. هلا اجى يروح يترجم هذا الشيء، انه انا لا اريد فلسطيني في الاراضي الفلسطينيه المحتله، كامل هذه الاراضي. اليوم هلا هو مركز على غزه، ولكن اكيد الضفه عملت له قلق، اكيد فلسطينيه 48 عاملين له قلق طبعا. فنحن امام اسرائيل عم بخوض كل هذه المواجهه، لهيك نحن امام شيء طويل. المفاوضات هون هي شيء شكلي بس حتى يقول للراي العام العالمي انه ليكو انا عرضت عليهم وهن ما بدهم. نعم. يعني ولكن هو بولا اي لحظه عم يفرجي انه هو جدي. يعني حتى اليوم انه قبل كانوا عم يحكوا مثلا بالورقه الفرنسيه، كانوا عم يحكوا عن انسحاب اسرائيلي، عن خروج اسرائيلي. كان بس كان النقاش اذا خصه بدنا نسميه وقف اطلاق النار، نعم. او بدنا نسميه هدنه طويله. صحيح. يعني هيك كان النقاش. اليوم الاسرائيلي بالعكس عم بيقول انا بدي شربه وانا بدي طعمه، ما في انوروا وما في ولا شيء، وانا بضلني موجود امنيا بكامل غزه وليس فقط في نقاط امنيه. مظبوط. فهلا الحكي عن المفاوضات برأيي هو فقط يعني هيك ربح رأي عام، مناورة إسرائيلية، تحميل حماس مزيد من المسؤولية، إنه لا أنتم الحق عليكم مش الحق علي اللي محتاج. مظبوط. بالدليل أيضا يعني أمريكا عم تبدي ميناء لإرسال المساعدات إلى غزة عبر هذا الميناء المشرف عليه العدو الصهيوني. صحيح ولا لا؟ يعني نحن عم نشوف شيء صراحة، يعني شيء سريالي مذل بوقاحته. يعني هن عم بيقولوا انه نحن طيب في مليونين شخص ما بدهم يموتوا من الجوع، نحن بنعمل لهم ترويقه وغدا وعشاء، وهيك بنقول للعالم نحن عم نخليهم عايشين، وبنفس الوقت عم يعطوا سلاح لا طبعا. بس وين عم نخليهم عايشين وكيف عم نخليهم عايشين وكل هيدا انتم ما خصكم فيه. وبالتالي حتى ما في منظمات، حتى الجيش الامريكي هو اللي بده يطعمه ويشربه. يعني عم نشوف فتحويل غزه لحبس، حتى بتقدير الاسرائيلي مش بتقديري، يعني بالتقارير الدبلوماسيه الجديه، حتى تحويل غزه لحبس عند الاسرائيلي ما بده اياه. الاسرائيلي في مليونين فلسطيني بده يخلص منهم. يعني الفلسطيني الاسرائيلي نتنياهو حتى يتصالح مع الراي العام الاسرائيلي بده يقول له انا محود غزه من الوجود. لهيك بقول الدور المصري في هذه اللحظه، مش بهذه اللحظه، من 4 أشهر لليوم، صمود مصر صمود كتير عظيم مقارنه مع كل يعني العروضات والضغوطات اللي هي عم تتعرض لها. صحيح. طبعا نحن كنا بنحلم انه معبر رفح يكون مفتوح، مواد غذائيه عم بتفوت، ولكن نحن كمان بهذا الحلم كان في قلق انه ما في مواد غذائيه عم بتفوت، في فلسطيني عم يظهر. وبالتالي التشدد المصري انه الفلسطيني ما يغادر ارضه بهذه اللحظه طبعا يعني عم بيساهم بالقضيه. يعني هو له عناوين اذا بدك بشعه، انه عم يموتوا ما عم يفتحوا لهم، انه مرضى، طبعا كل هذا. ولكن بالسياسي مصر يعني حتى الان بنقول حتى الان ما بنعرف بكره وقت رفح شو معقول يصير. صحيح. حتى الان منعت تطبيق السيناريو الاسرائيلي او الحلم الاسرائيلي بانهاء باخراج الشعب الفلسطيني من غزه. يعني هو اليوم نتنياهو بده الفلسطيني المليونين او 1.5 مليون مدني فلسطيني بين اثنين نساء واطفال وشيوخ يظهروا، يفضل في مقاتلين مشان يبيد غزه خلص سياسه الارض المحروقه. طيب يعني وامريكا يعني بتطلع بايدن بيعمل بروباغندا انه هو عم بيوبخ العدو الصهيوني وبيرمي مساعدات من السلاح والجوي، بوقت هو بعده عم يعطي سلاح لاسرائيل. هيدي سياسه الكيل بمكيالين الى متى؟ يعني انه امريكا بدها لا ما في حتى كيل بمكيالين ابدا. يعني مش انه يعني ما في كيل بالمره. ما في ابدا يقارن حدا عم بكب صواريخ بحدا عم بكب مواد غذائيه. يعني هذا شيء انه هذا الشيء عيب. امريكا هي
منخرطة بهذه الحرب من أول دقيقة، انخراط كامل كامل كامل. هي وزعت أدوار، هي هدأت نتنياهو أنه فصل الساحات لمصلحتك، أنت هلأ خلص من غزة ونحن بنعمل خلص من غزة بس مع جسر جوي للسلاح دائم ومفتوح، شيء معلن وشيء غير معلن ولكنه متواصل. نحن بنتوكل بالجبهة اللبنانية ونحن بنتوكل بالجبهة اليمنية، نحن بنخفف عنك كل هيدا، أنت بس اهتم بإبادة غزة. نعم. يعني هذا توزيع ادوار. ما بقى في من 7 اكتوبر واحد يحكي عن اسرائيل وعن امريكا. يعني اجت امريكا لتقول انا جزء من اسرائيل، مش اسرائيل حتى جزء مني. يعني كل السياسه الامريكيه اجت ب 7 اكتوبر، بطل في واحد يخبي هذا الشيء. ايه وضحت كله راح هلا الديمقراطي اللي بعد عنده شوي حياه، يعني الحزب الديمقراطي اللي عنده بعض الحياه تجاه الراي العام الامريكي، لانه هو اللي معلمهم للشباب وللصبايا انه مع الحريات ومع حقوق الانسان ومع في يخترع اشياء البيت الابيض مشان يعني يرضي هول الناس، ولكن الممارسه اللي نحن شايفينها هي ممارسه واضحه طبعا، واضحه كثير. يعني بطل في يخبيها او يلونها او يموهها بمساعدات انسانيه وغيره. انت اليوم تجي بتدمر مدينه وبتدمر بيت وبعدين بتبعت له خيمه انه كيف تركب هاي؟ لا ما بتركب ابدا. طيب بالحديث عن الجبهة اللبنانية، يعني كثر الحديث بالعدو الصهيوني عن اجتياح بري للبنان، إلى أي مدى قد يستطيع القيام بهذه الخطوة؟ ليكي جنرالات الإسرائيليين ما عم يحكوا يعني هون الصحافة الإسرائيلية، جنرالات الإسرائيليين بالصحافة الإسرائيلية ما عم يحكوا عن اجتياح بري، عم يحكوا عن ضربات جوية موسعة. تنقول يعني حتى نكون واضحين كتير، هلا الإسرائيلي صار له 23 يوم بحي الزيتون بغزة، يعني بعد قصف 4 أشهر هو بحي الزيتون ما عم يقدر يفوت. حي الزيتون هو حي بمدينة محاصرة من أكثر من 30 سنة، من 10 سنين ممنوع يفوت عليها أي شيء. فهذه المدينة، هذا الحي بالمدينة المحاصرة، يعني تخيلي هو حي محاصر بمدينة محاصرة ما في فتلون أي شيء، صلوا عم بيقاتل وتعرض لقصف جوي هائل 4 أشهر، وبعد 4 أشهر صلوا 20 يوم الجيش الإسرائيلي بكل عتاده وقدراته وتكنولوجيته وغيره اللي بعض اللبنانيين بينبهروا فيهم. طب كل هيدا الشيء ما قدر يفوت على حي الزيتون ب20 يوم، يمكن بكره يفوت ولكن قعدته 20 يوم حتى لحديت هلا ما قدر يفوت. طب اذا هيدا حي الزيتون، شو في واحد يتخيل مثلا عن مارون الراس او عن بنت جبال او عن مطلق ضيعه بلبنان بالحد الادنى فيها حريه حركه، فيها حريه انتشار للمقاومه من 20 سنه لليوم. يعني وبالتالي مقارنه غزه بلبنان، في شجاعه مقاومين هائله بغزه، ولكن في قدرات هؤلاء المقاومين ما كان عندهم اياها. يعني في مدينه صحيح محاصره باخر النهار، وبالتالي اذا انت على حي الزيتون ما عم تجي تفوت، مين بده يقبضك جد من الراي العام العالمي انه انت قادر تتخيل انت بدك تفوت على لبنان، يعني او على ضيعه بلبنان؟ وبالتالي انه انت اليوم التحدي عند الاسرائيلي اللي كثير كبير انه هو يرد المستوطنين تبعوله. يعني هيدا يعني انت طموحك مش تفوت عمل بري، انت طموحك تحمي الحدود ترجع لتقدر ترد مستوطنينك. يعني هيدا ذروه الطموح تبعه. هلا بهذا السيناريو يعني بما ركمته الصحافة الإسرائيلية من 4 أشهر لليوم، أكيد في سيناريو ضربات جوية، أكيد في سيناريو عدوان إسرائيلي جوي كتير كبير على المقاومة في لبنان. هذا العدوان بشخص مثل نتنياهو، بأزمة عم بيعيشها نتنياهو، في ضل حاضر كل الوقت. وهذا السيناريو حضر طبعا من 7 أكتوبر، من لحظة إعلان المقاومة عن عمليتها بحماس. المقاومة في لبنان من تلك اللحظة اعتبرت أنه هي ستكون مستهدفة وأنه لبنان سيكون مستهدف. وبوقتها أصلا الإسرائيلية ما خبوا هذا الشيء، فنحن من هذيك اللحظة عايشين أنه بأي لحظة ممكن يصير عدوان إسرائيلي. هذا العدوان الإسرائيلي ما يؤخره وما يمنعه ليس الرايات البيضاء وليس محبة وليس قرارات دولية وليس مدري شو، إنما قدرة المقاومة الصاروخية. يعني إسرائيل بتعرف إنه أي عدوان جوي سيقابله هجوم صاروخي هائل من المقاومة بطبيعة الحال. وهون كمان مش نحن عم نحكي، هون الإسرائيلي كل وقت عم بيقول، الإسرائيلي كل وقت بيحكي عن القدرات الصاروخية للمقاومة وغيره وغيره. وبالتالي هذا العدوان الإسرائيلي ما يمنع حصوله إظهار المقاومة منذ 7 أكتوبر استعداد للدفاع وجهوزيتها ومعرفته انه ايه لحظه يعني هو بده يكبو الزر، كمان المقاومه رح تكبو الزر. هلا هل الاسرائيلي اخوت لدرجه يقول انا بدي اعملها؟ هون يكمن السؤال.
هون بيكون السؤال اذا هو عنده اذا بدك القدرات المعلوماتيه اللي بتيجي بتخليه يقول انه انا قادر اعمل ضربه جويه تنفترض بساعه وحده اني اضرب هالقد بلبنان من قدرات المقاومه. هيدي اللي بيعرقلها اللي نحن عم نشوفه. يعني اليوم داتا المعلومات عند الاسرائيلي عم بيكون داتا واضح انه ما عنده بنك اهداف. يعني اليوم الاسرائيلي بيطلع مثلا بالنبطيه بيقصف معمل، بيجي بالزهراني بيقصف معمل، بيجي بالبقاع بيقصف معمل مواد غذائيه. واضح انه هو ما عنده بنك اهداف تيجي تقول انا فيني بساعه اضرب مثلا تنقول 20% من قدرات المقاومه. نعم. طب طالما هو هذا بنك الاهداف ما عنده اياه، هذا العامل الرئيسي اللي بخلينا نقول انه قد ما يكون اخوت اذا ما عنده بنك اهداف حقيقي وواثق فيه. لانه بحرب تموز طلع بنك الاهداف اللي عنده اياه كله مضلل. يعني طلع هن عاملين عندهم عملائهم حزب الله قادر يخرق بهول، فعيتي داتا طلعت كلها غلط بوقتها. هلا اليوم من اللي نحن عم نشوفه من 5 اشهر لليوم، من 5 اشهر لليوم واضح انه الاسرائيلي ما عنده بنك اهداف. يعني بعد ما قدر يضرب ضربه وحده، اوكي طبعا القدره التكنولوجيه بتخليه يعرف المقاوم من وين طلع ولوين رجع ويستهدفه، ولكن بنك اهداف عسكري، مخازن صواريخ، كل هذا واضح انه هو ما عنده شيء. فهذا اللي بخلينا نكون اول شيء معرفته بقدره المقاومه، وثاني شيء بعدم امتلاكه داتا معلومات حقيقيه، بنك اهداف حقيقي 100%. طيب اليوم يعني يعني واضح الحديث ما يمنع العدو الإسرائيلي من القيام باجتياح بري أو حتى حرب شاملة على لبنان هو قدرة المقاومة. فارس سعيد عم بمزح. ايه شو قصته فارس سعيد؟ تخيل ليش عم يقتنع؟ هيدا اللي ليه ما عم يقتنعوا؟ ريحتني انا من السؤال بدل ما اعمل موضوع طويل عريض. ليش مش عم يقتنعوا؟ لانه يعني هن بينتهي دورهم اذا هن بدهم يقتنعوا. يعني نحن هون ما عم نخوض معركه عقل او معركه اقناع. انه نحن كل وقت بنقول لهم خيي انه شو بدكم بجريده الاخبار شو كتبت او بصوت الشعب او بالميادين او مدري مين، انه انتم روحوا اقروا الجنرالات الاسرائيليه شو عم بيقولوا مثلا. يعني بيقيم خيي، اكيد مش انا ولا انت يا فارس سعيد. تعال نقرا صحافه اسرائيليه، تعال نقول هن شو عم بيقولوا عن قدرات المقاومه، عن قدرات الردع، عن غيره. فما في نقاش عقلاني، يعني ما في نقاش منطقي تنعد انا وياه ويقنعني بفكره ابدا. هو خلص هو مبرر وجوده انه هو يكون عدائي لحزب الله. يعني لحظه اللي هو بده يغير رايه في هذه المقاومه بيفقد مبرر وجوده عند الامريكي وعند يعني عند حتى الجمهور وحتى البيئه الحاضنه له. وبالتالي كل هيدا هو كل ما زاد هون حكي غير عقلاني وغير منطقي وكل هيك كل ما زادت شعبيته وكل ما زاد اهتمامه فيه كل ما زاد. لهيك ما في بالبلد اذا بدك نقاش حقيقي بانه خي هذا الشيء بيفيد او بضر. يعني ما حدا اجى راح عند الحزب. انا برايي كمان هون الحزب كثير تاخر. يعني كان لازم الحزب من اول دقيقه يعمل استنفار سياسي كما الاستنفار الامني والعسكري والاعلامي اللي عملوا، يعمل استنفار سياسي تيقول انا المعطيات اللي عندي اياها لانه في حرب. صحيح. وبالتالي انا عم بتصرف لواحد اثنين ثلاثه. لانه انا بدي اقول لك يعني غير قصه التيار وحزب الله، في كثير قوى لازم تكون منخرطه اكثر اليوم، لازم يكون لها دور اكبر اليوم. قوى علمانيه، قوى مثلا وفاء الكرامي بطرابلس، لماذا لا يستفيد من هذه اللحظه؟ ما هون يعني كان لازم الحزب اكيد هو بضغط، اكيد مجلس الشورى عنده تحديات اكيد طبعاً. ولكن ايضا كان هو قادر يعمل استنفار سياسي اوسع. ولكن انه انا بدي اقنع سمير جعجع مثلا بجدوى المقاومه اكيد لا ما يعني لهيك هذا النقاش منيح انه الراي العام يكون فاهم يكون مطلع، ولكن مع كثير من اللبنانيين ما في نقاش عقلاني او موضوعي. تمام. ولكن كيف توصف الموقف الرسمي لا سيما موقف الحكومه اللبنانيه لا سيما موقف نجيب ميقاتي عن المقاومه وما يجري على ارض الجنوب؟ خليني تقيم نجيب مئاتي بدي ارجع شوي لفؤاد السنيورة. لكن فؤاد السنيورة يعني بالنقاط العشرة اللي هو قدمهم بحرب تموز. نعم. قدم يعني اذا بدك جرب يقول للاسرائيلي ما توقف الحرب قبل ما نصفي المقاومه سياسيا وعسكريا. يعني خذ كل التنازلات اللي ممكن واحد ياخذها. طيب فؤاد السنيورة وقت سئل عنه لعمليه حزب الله قال لم اكن اعلم ولا أؤيد ورح نعمل اللازم لنوقف. مظبوط. نجيب مئاتي يعني ما بعرف اي ظروف. نحن عم نحكي عن حدا
عن حدا جاي من بيئة أعمال 100%، ثروته هائلة بالولايات المتحدة، هو حريص على رضا الخليج بشكل كامل عليه، أخذ موقف سياسي في هذه الحرب يسجل له كموقف إيجابي جدا. ايه طبعا. بالسياسة أنا مثلا ولا مرة كنت خايف نجيب مئاتي أو حتى وزير خارجية لبنان بيكون عندهم الشجاعة، لأنه بعرف من وين جايين، طبعا بتعرف الخلفيات، طبعا وبعرف لوين رايحين، فما كان براسي انه هن ممكن ياخذوا هذا الموقف، اخذين موقف افضل ما يمكن للدولة اللبنانية انها تاخذه. يعني لا يقارن ابدا بحكومة السنيورة ب 2006، موقف منسجم متناغم، موقف بفرجي انه هن منذ 7 من اكتوبر في حدا حطهم بجو حقيقة ما ينتظرونه. يعني واكيد هن عم يسمعوا كل الوقت من المفيدين الدوليين طبيعة الرسائل وبهذه اللحظة عم ياخذوا الموقف اللي بيكون اكثر موقف وطني ممكن واحد ياخده. ايه طبعا. طيب بما انه عم نحكي، نحن حكينا عن نجيب مئاتي. ترى عبد الله ابو حبيب حدا عبد الله ابو حبيب نص امريكي، عائلته بالولايات المتحده، عم ياخذ موقف كثير منيح. يعني بالنسبه لمين عبد الله ابو حبيب، يعني انا مش جايب مثلا حدا تنقول خلفيته قومي او خلفيته شيوعي او خلفيته، نحن جايبين حدا خلفيته كتائبه، اليوم هو وزير خارجيه لبنان، خلفيته كتائبه، كان سفير لبنان بواشنطن، علاقته مع الامريكيين جيده جدا، عائلته موجوده في امريكا. فهذا الشخص لما ياخذ هذا الموقف انا بشوف عظيم، انه انا من عبد الله ما طالب منه يعني اكثر من هيك. هذا الموقف متوقع كانت 100%. لهيك اكثر من منيح بالنسبه لمين عبد الله وشو اللي عم ياخذه. طيب غسان سعود، يعني بالحديث عن جنوب لابد ان نعرج ايضا على موضوع رئاسي والملف الرئاسي. لن يستطيع حزب الله ان يدور عجله الرئاسه في هذا الوقت. لانه حكينا جنوب بعد فيه عقب على شيء. ايه تفضل. نحن ما عدنا سمعنا من 3 أسابيع لليوم بقصه الليطانه. يعني حتى قاموس اجى وراح، ما سمعنا ولا حدا عم يحكي بال 1901 او بالليطانه لانه حزب الله فرجة بالاسابيع القليله الماضيه، والايراني فرجة بمناوره بايران طبيعه الصواريخ اللي هو عنده اياها. وبالتالي اذا كانت المشكله قبل الاسرائيلي مفترض انه هو عنده مشكله بس ال 8 كيلومتر او ال 10 كيلومتر، فرجاه حزب الله انه لو كنا ببيروت فينا نقصفكم. بعرضات مختلفه، انه بدك مش ما بعد الليطانه، بدك ما بعد الليطانه. وبالتالي سحب هذا الشيء. ورجعنا اليوم يعني باللي طرحه قاموس، باللي هلا النقاش اللي عم يعمل هو نقاش انه هيدي ما خاصه لا بالجغرافيا ولا بوين ولا بالعامل البشري، هيدي خاصه بالسياسي. هل في ضمانات سياسيه تعيد البلد الى 6 اكتوبر او لا يوجد ضمانات سياسيه تعيد البلد الى 6 اكتوبر؟ يعني لهيك يعني تطورات سريعه بالجنوب، ولكن حزب الله عم بيوصل رسائل عم بتوفر علينا كتير. يعني كل هذا الحديث ب 1901 اليوم سحب من التداول، لانه خلص عم يفهم الامريكي انه المعركه سياسيه وليست بشريه او وين الصاروخ محطوط. تمام. بما انه عم نحكي عن اموس هوكشتاين، طب خلينا نقول اموس يعني كمان قال انه وقتها كثر الحديث عن هدنة غزة واثناء المفاوضات، اجى لهون وقال انه ليس بالضروره ان تنسحب هدنة غزة على جنوب لبنان. قالت مش كان هذا تحذير او تهديد مبطن للحكومه اللبنانيه ولا الموقف الرسمي اللبناني؟ ايه، نحن مع واحد يمثل اداره ب 11 اكتوبر بعثت بارجي الى شواطئ المتوسط وانخرطت هالقد بالحرب. فأنا مش ناطر من قاموس يعني غير يلي هو عمله. يعني هو قاموس ينقل تهديدات مباشرة، وأنا برأيي أيام الإسرائيلي ما بيكون بده يهدد، الأمريكي بيهدد. يعني الأمريكي غير معني بهذا البلد بأي شيء غير أمن إسرائيل طبعا. يعني لهيك حتى هي الطموحات اللي بعض الناس بيحكوا عنها ساعة فيدرالية ساعة مدري شو، إنه الأمريكي شو بده بسمير جعجع إذا سمير جعجع صار عايش بكسروان، بده سمير جعجع انه هو عامل ضغط عليه لحزب الله. بس اذا سمير جعجع صار بكسروان وعايش لحاله مرتاح خلص شو بده فيه؟ ما عاد بده. لهيك الامريكي مهووس بامن اسرائيل، عنده 100,000 مستوطن اسرائيلي مهجرين بده يرجع يردهم. هلا ساعه بالتهديد ساعه بالترغيب. يعني عنده سلاحين، ساعة بخليكم تطلعوا الغازات، بنخفف العقوبات الاقتصادية، بنعمل ساعة بنضرب وبنعمل. هلا مع المحور أنا برأيي الأمريكي واصل لقناعة مش من اليوم، واصل لقناعة متراكمة إنه هول التهديد ما بيفيدون. يعني صرنا بنهدد فينا بالترغيب وفينا بالرواق ناخد منهم أكثر من الترهيب. لهيك بنشوفه لقامه ب1% من خطابه في تهديد، بس 99% في ليونة ودبلوماسية وتدوير زوايا.
يمكن لأنه عرف أنه ما في فصل بالمسارات بقلب لبنان يعني، والمقاومة قائمة وأيضا حزب الله قائم، يعني صاروا مسلمين جدل أنه لن يستطيعوا إلغاء حزب الله داخل لبنان، لا بالحياة السياسية ولا بالحياة العسكرية ولا بالمقاومة. إلى أي مدى هيدي بتلعب دور بتحسين شروط لبنان في أي مفاوضات أخرى تتعلق بالعدو الصهيوني؟ يعني بالنفط والغاز ما شفنا أنه أخذنا أي مكتسب. ايه هلا اول شيء السيد حط معادله بالنفط والغاز، انا برايي لازم حزب الله يرجع له. يعني هيدي مش مفروض تكون صارت ورانا طبعا. يعني هو نحن ما عملنا اتفاقيه تنقيب، اتفاقيه ترسيم، نحن عملنا اتفاقيه تنقيب بتقول انه قانا مقابل كريش. لليوم كريش ماشي، قانا مش ماشي، وهيدا تعهد يعني اموس هو يلي اخده، يعني اموس اخذها على عاتقه، هو دون هذا الشيء بكل المحاضر، وبالتالي يعني حتى اليوم جيته رايحته بس هو بعده عم يوقف عنده، يعني هو بكل وقت عم يرجع يقول نرجع بنفعل، يعني الرئيس بري بكل قعداتي بيرجع بيقول نحن حنرجع نفعل اتفاقيات الترسيم والتنقيب وغيره وغيره. هلا ما بقى في يعني قوة لبنان وحصره بالمقاومة بتقديري. الامريكي بطل عم بلف ويدور، يعني خلص هو بيعرف انه افريقيا اللي هو كان يتكل عليهم ما اثبتوا جدارتهم، ما هون يعني انت اليوم انه عندك حكومه، طب ما لهم فيها اي وجود، عندك مجلس نواب قراره عند رئيس بري، يعني القرار السياسي الرسمي صار عند حزب الله. هلا الحزب ما فايد بمدير عام وبقاضي وبمدري شو، بس بالقرار السياسي للدوله اللبنانيه هو هونيك. فاموس اليوم قبل شوي كنت عم تسالي عن شيء خاصه بالاستحقاق الرئاسي، طب هني هلا كل معركتهم في هذه اللحظه انه يجيبوا رئيس ليش؟ لحتى يكون عندهم حدا بالدوله بيقدروا يحكوا معه غير حزب الله، يعني بدهم يعني أنا بتقديري السعودي ورطهم لما سحب سعد الحريري، لم يعد هناك حدا في هذه الدولة ممكن يحكوا معه. أنت في يكون عندك قوة معنوية هائلة اسمها حزب الله، في يكون عندك دولة رسمية. ب 2006 كان في حكومة فؤاد السنيورة، ب 2012 كان في بعد بالبلد توازن، كان الحزب عم يعمل معارك تاخذ فلس معطل. طب اليوم لم يعد هناك، يعني خصوم الحزب كلهم على بعضهم ما عندهم وزير. طب بهذا المشهد الامريكي اكيد عم يحكي بس مع الحزب، والامريكي اكيد عم بيجرب يلاقي يعني عناصر تانية ولكن غير موجودة. انه انت اليوم تستثمري بسمير جوا بغير يعني بكل هول القوى، بس هن شيء خطابي، ما عندهم اي علاقة بقى بالدولة اللبنانية اللي هي ولا عندهم اي قرار رسمي غير الثنائي الشيعي، يعني مجلس النواب وحزب الله موجود، ولكن نجيب مئاتي يعني مجرد رئيس حكومة وحكومته تصريف اعمال، وبرضه هذا نجيب مئاتي مش ماشي معهم، يعني وبرضه مش ماشي معهم. وبالتالي يعني انت اليوم هلا هن مثلا فيهم يعملوا جهد هائل لجمع توقيع 80 نايب. طب بقى البري ما يفتح المجلس، عريضة بتاخذ العقل، بتعلقوها، بتمشوا فيها، بتعملوا فيها علاقات إعلامية، بتضجوا، بتعملوا اللي بدكم اياه، بس انه قرار فتح المجلس النيابي مش عند العريضة، قرار فتح المجلس النيابي عند الرئيس بري، ان شاء الله يصير في 90 نايب، وبالتالي هذا واقع. طب قرار اجتماع الحكومة او عدم اجتماع الحكومة مش عند الرئيس مئاتي، عند أكثرية الوزراء اللي هن أقرب لحزب الله. صحيح. طب وبالتالي القرار السياسي في فريق خسروا هلا بعضه يعني خسروا بشطارته، برضه فرض عليه خسروا، ولكن بالنتيجه اجى اليوم الامريكي تيشوف انه بهذه الدوله انا بطل عندي حدا، عندي كثير يعملوا صخب، ولكن بالترجمة العملية على الأرض كان عندي أوراق قوية لم تعد موجودة. صحيح. طيب يعني ألا تعرف السعودية هذا الموضوع، يعني كان عندها تشانس إذا بدك بعودة المؤخرة للرئيس سعد الحريري، واللي الشارع السنة أمل فيها خير، ولكن لم يعد إلى الحياة السياسية، يعني مثل ما إجا راح. بعتقد وحدة من يعني وحدة من المشاكل الرئيسية مع الأمريكيين هن اللي عملوه فيها حلفاء الولايات المتحدة بكتير ساحات. يعني بعضهم تصرف بفردية، بعضهم تصرف لحاله تحت عناوين مختلفة. الأمريكيين كان عندهم واقع في هذا البلد، هذا الواقع لم يعد موجود. كمان الأمريكيين يعني هي الصورة يعني كتير بتضحك، بس واحد يتخيل هذا الحزب وين كان ب 2005. صح. وكل وقت كانت ميزانيته كمان كل وقت كانوا هن عم بيقولوا لنا انه هن عم يربحوا عليه. طب اليوم حزب الله وين صار؟ اليوم خصومه وين صاروا؟ صحيح. هون في مشكله، يعني هون الامريكيين ما بعرف قد ايه عم يعملوا تقييم، ما بعرف قد ايه عم يشوفوا هن كيف وصل فيهم ببلد لهون. هن اليوم عندهم حاله اذا بدك شعبيه كبيره، عندهم حاله جمعيات ومؤسسات وغيره
عظيمة بالبلد، ولكن بالقرار السياسي كانوا أقوى من هيك بكتير. نحن اليوم بنقول إنه هن اليوم عندهم مثلا قيادة الجيش، وعندهم رئيس مجلس قضاء أعلى، وعندهم إمبراطوريات إعلامية وغيره، ولكن على مستوى القرار السياسي لا، الحزب عرف كيف يعني كيف يشتغل، مش مفاصل القرارات لهيهم بهوليك، وهو اشتغل شيء تاني. انا ب 7 اكتوبر كان هيك صدمه، انه انت بتصير تشوفي انه كيف نحن حتى بننخرط، بنصير نحن مشغولين بالحاله الاعلاميه، بشو عم يطبخ هديك التلفزيون وشو عم يعمل هونيك. واضح انه في جسم مقاوم ما فوت حاله اذا بدك بالدويره يلي الولايات المتحده كان بدها اياه يفوت فيها. اي طبعا، يعني ضل منصرف للعمل حيث يجب ان يعمل، وعم بحقق نتائج، يعني بالسياسي وبالامن والعسكر عم بحقق نتائج كثير منيحه. طبعا يعني لبل اكثر من هيك، يعني انه سعد الحريري ما عاد الى الحياه السياسيه، ولكن ترك تحذير طويل عليه للمسيحيين انه احذروا من مناصبكم انه تفقدوها بالدوله. من وين اجى، من شو خلفيه هذا التحذير اللي اطلقه سعد الحريري؟ لكن يعني انا بحذر عن وجود المسيحيه. لكن انا بتقديري بهذه اللحظه اللي فيها هالقد اعاده رسم للخرائط، فيها هالقد اشياء اذا بدك خطيره عم بتصير بالمنطقه. بتعرفي بين العيد الميلاد وراس السنه طلعت مشوار على سوريا، فاللي بيشوف الدمار باربع محافظات من هون لحلب، يعني بتمرقي باربع محافظات، 4 محافظات مدمرين بالكامل. بعض المسيحيين بيعتقدوا انه كل هذه التحولات هن فيهم يبقوا بمنأى عنا، انه نحن كلنا عم بيصيب بالمنطقه، نحن ما بيصيبنا، او نحن ثابتين، او نحن راسخين. ايه بس انه في غيركم كمان ثابت وراسخ وتعرض لنكسات هائله. لهيك بهذه اللحظه ضروري مطلق، يعني مطلق حزب مسيحي وقيادي مسيحي ينتبه منيح لشو اللي عم بيصير. لشو معناتها مثلا اليوم تنفترض بسيناريو خيالي لا يمكن ان يحصل، تعال نفترض سقطت حماس وبين اثنين تعرضت القضيه الفلسطينيه لهذه النكسه. نعم، ما فيك انت تقول انا اذا سقطت حماس واذا انتصرت حماس بالنسبه لي كمسيحي هي ذات الخبريه. أكيد لا، لا. في تحولات بهذه المنطقه عم بتصير، في حسابات بهذه المنطقه عم بتصير. اخطر شيء انه واحد بهذه اللحظه ما يحسب صح، يعني ما يعرف حجمه بهذه التحولات، دوره في هذه التحولات. طب انا اليوم اذا الايراني والسعودي عم يتصالحوا والسوري والاماراتي عم يتصالحوا، نعم. انا كمسيحي الي مصلحه ان يكون منعزل ومتقوقع وعم بقول انا بدي اتصادم. ما بدك تتصادم، لوين بدك تتصادم، لشو بدك تتصادم؟ لهيك ما بعرف سعد الحريري شو كان قاصد يعني بالتحديد، لكن انا بقول بهذه اللحظه لازم المسيحي ينتبه كثير. يعني ما حدا حيقول الغينا المناصفه او الغينا المدري شو، بس فيك انت بال90 مثلا ركب ديل كثير كبير وانت قلت انا بدي اقعد خارجه، وقعدت خارجه من 93 ل 2005. 2005 جيت انا بدي اعمل معركه تصحيح التمثيل المسيحي، وبدي صحيح، بدي فتح الشراكه والسلطه. مزبوط. طب اليوم انت شو بدك ترجع تروح تقول انا بدي اتقوقع، ما بدي اتمثل مثل ما هلا سمير جعجع عم يعمل صار له مدري قد ايه، بتقول انا ما بدي اقعد برا. طب تقعد برا ايه؟ شو بتكون عم بتقول؟ هلا في مصالحه هالقد كبيره، انت بدك تكون جزء من هذه المصالحات والتفاهمات او ما بدك تكون جزء؟ صعب. وانا بقول حتى الشركاء، يعني حتى الشركاء الاخرين بالبلد ما عم بهينوه عليه، يعني لانه بعده المشهد مش واضح عندهم. يعني خدي لحزب الله، حزب الله في هذه اللحظه اللي فيها هالقد تحولات بيجي بيقول لك طب انا بعطي رئيس، مين ما كان بجيب رئيس، بعطي الامريكيين. هلا بعدنا عم نحكي انه هن اليوم ما عندهم سلطه سياسيه، عندهم ضوضاء مدري قديش، ما عندهم سلطه سياسيه. بعطيهم سلطه سياسيه بيجي بقول لهم هذا الرئيس هو اللي بيشكل حكومات، هو اللي له حق يمضي او ما يمضي. برجع بعطيهم يعني فرصه انه هن يشكلوا او ما يشكلوا حكومه في لبنان. وبالتالي الحزب متشدد، هداك بيقول لك انه خي انا خسران كل شيء، بدي ارجع اربح. وما تنسى التيار الوطني الحر ايضا وجبران باسيل. ايه لهيك هذا بيخلي كل واحد يتشدد. يعني حتى جبران باسيل يقول لك انا هلا بدي الشراكه، هلا بدي يكون جزء منها. بهي اللحظه اللي فيها كل واحد عارف في تحولات هالقد بصير يشدها. انا بقول لازم يتلاقى حد ادنى من التفاهمات، لازم المسيحي يعرف حجمه بلا ما يخسر حريته، بلا ما يخسر قراره، بلا ما يخسر مشاركته الحقيقيه، بس يحدد اولوياته. يقول انا اولويتي في هذه المرحله هي الشراكه شيء صحيح. يحدد اولويات، وضمن هذه الاولويات في يرجع يفوت ويفرض ويتفاوض عليه. تمام. طب غسان، يعني غسان سعود، بما انه عم نحكي عن التيار وعن هذه المفاوضات وعن الوضع المسيحي، يعني مؤخرا زار وفد من حزب الله الرئيس ميشيل عون. اين تضع هذه الزياره، في اي خانه؟ بقول انه هي كان لازم تصير من 5 اشهر،
منيح اللي صارت اليوم. لما نعم. نقول انه لازم يصير من 5 اشهر، مش عم نقول مش منيح صارت اليوم، منيح اللي صارت اليوم. نعم. منيح يرجع في تواصل سياسي بين حزب الله، وليس فقط مع الوطني الحر، انما بين حزب الله والبطريركية المارونية، حزب الله وافرقاء سنة كثيرين، حزب الله وقوى علمانية. لازم الجسم السياسي في حزب الله ياخذ مداه. في اصدقاء بيتقاطع معهم 10%، اصدقاء بيتقاطع معهم 90%. مش لازم واحد يستسهل يتركن او يقول ايه، او هن بيفهموا، او هن بيقدروا، او هن وهني. لا، وظيفة الجسم السياسي مثل ما وظيفة الإعلامي يطلع يحكي ويعمل دوره، وظيفة الجسم السياسي بحزب الله يعمل دوره كاملا. نحن اليوم عند الحزب في جهاز دبلوماسي هائل عم يحكي مع كل السفراء اللي بيعرف رأيهم، بس بيرجع بيشوفهم وبيعمل معهم. فجهاز سياسي لازم يعمل، لازم يصير في مراكمة سياسية، لازم ينشرح أكثر الأفرقاء السياسيين، يتقدمهم التيار الوطني الحر حقيقة المعلومات اللي كانت عند الحزب الله ب7 أكتوبر، ليش انخرط في هذه المعركة بهذا الشكل، أهمية انخراطه بهذا الشكل. هذا كله ما بيصير بس بالخطابات السياسية. الخطاب السياسي للسيد حسن أساسي وضروري، ولكن في أفرقاء سياسيين واحد بيحكي معهم وبينسق معهم وفي يطور معهم كتير أفكار. فيك تطور كتير أفكار مع الوطن الحر، فيك تطور كتير أفكار. مثلا خذي اليوم التقاطع اللي صاير بين يعني حزب الله وبين نائب حليمة كعكور. طب حليمة كعكور ألا تستحق التفاتي وتنسيق وأيضا يعني إشراك في هذه المعركة؟ إذا هي يعني أنا عم أقول حليمة متقدمة عن التيار بكتير، نعم، بموقفها ألا تستحق تنسيق؟ وطالما هي تمثل شريحة من الناخبين اللبنانيين، كل وقت نحن بنقول فيصل كرامي، أفرقاء بعكار بغيره، ولكن يعني لازم الجسم السياسي تبع حزب الله، في ناس عم اقول لك نتفق معهم 90%، في ناس 10%، لازم ينحكى مع كل الناس. نعم. لأنه مقابل حزب الله في خصم مستنفر سياسيا بشكل هائل للتحريض عليه، لزيادة البيئة اللي بتحرض عليه. يعني هو بيعرف مثلا الأمريكي أنه أنا بتقاطع مع التيار ب1%، بيضغط وبينسق وبيلاحق وبيتابع وبيعمل كل اللي لازم يعمله دوفواره مع التيار. لازم حزب الله في المقابل يعمل دوفوار كامل مع جميع الأفرقاء السياسيين. طبعا. يعني رسائل سعود، يعني حتى عون، يعني الرئيس ميشيل عون كتب على اكس انه ما في اتفاقية دفاع مشترك بيننا وبين غزة. كانت رسالة سياسية واضحة إلى حزب الله بهيدا الوضع اللي كتير حساس ودقيق، ومثل ما حضرتك شرحت انه نخضع لمتغيرات. كانت رسالة عون واضحة جدا. شو بده؟ لا، التيار عامل تراكم، عامل تراكم كل وقت بيقول هو ضد وحدة الساحات. هو مع عدم الانخراط في هذه الحرب، حتى يعني ببعض المواقف حتى بيروح يقول انه نحن اليوم نستدرج العدوان الاسرائيلي ونحن نتحمل مسؤولية اذا اسرائيل ضربت. يعني تناغم كامل. انا برأيي هذا يعني هذا اليوم خطاب عند التيار، هذا الخطاب عند التيار كان بيقل صداه السلبي لو صار تنسيق اكثر. هلا انا بقول لما يكون في حرب ما في لزوم للتنسيق، يعني انا بقدر الموقف اللي انا بلاقيه مناسب. يعني نعم. هيدا الشيء ما عم برر للتيار انه هو اخذ هذا الموقف. هذا موقف بتقديري انا كغسان، انا مع وحدة الساحات. انا ما فيني اشوف يعني الاوروبي والامريكي والاسرائيلي وبعض الخليج موحدين ساحتهم بهذا الشكل، قول انا بدي احواجههم بساحات متفرقه. يعني ايه، خلي حماس تاكل قتل لحالها، خلي السوري انا ما خصني فيه، خلي كل واحد لحاله. نحن انا مخص هالقد متماسك، ما فينا نروح نواجهه بساحات متفرقه. التيار الوطني الحر والرئيس عون عم بيقولوا هن بدهم فصل الساحات، وهي الساحه ما خصها في تلك الساحه. لا شك انه الحوار السياسي معهم والتنسيق السياسي معهم كان بخفف بالحد الادنى، يعني بخفف من الشراسة في قول هذا الموضوع إذا بدهم يقولوه يعني. ولكن هذا الشيء ما صار، بمعزل إذا صار الحوار أو ما صار الحوار. موقف التيار بالنسبة إليه هو موقف في غير محله. طبعا في غير محله. طيب يعني إذا بدنا نحكي أكثر هلأ فيما يتعلق بقصة الملف الرئاسي، نحن عندنا هلا مبادرة كتلة الاعتدال غسان، وطبعا كامشين المبادرة وعم بيعملوا زيارات مكوكية. كيف تصنف هذه المبادرة؟ يعني شو نهايتها؟ شو نتيجتها؟ لكن هذه المبادرة يعني بدأت بلحظة تقدم قطري في الملف. مزبوط. بالحد الأدنى يعني ما بعرف كيف القطرية كانوا فاهمين على الرئيس بري استعداد للبحث بشخصية ثالثة. في تلك اللحظة انطلقت كتلة الاعتدال. هلا بس انطلقت كتلة الاعتدال يعني بأول يوم حكينا معهم للنواب، كانوا هن عم بيقولوا انه هن بدهم يجمعوا توقيع 86 نايب. راحوا لعند الرئيس بري، الرئيس بري
نحول لهم اياها، لا بنعمل طاوله حوار وبنقعد بنحكي ويعني خفف لهم هذا، بنفس الوقت اعطاهم دفع انه انا جزء ومعكم وكل هيدا الشيء. هلا بس رجعت وصلت الامور لخواتيمها وتبين انه هن بدهم يعملوا جلسه او هن طموحهم في هذه المبادره عمل جلسه مفتوحه لحين انتخاب رئيس. برايي رجعت صارت فرمله. اليوم ما فينا يعني السؤال الرئيسي قالين مش بدنا ننتخب رئيس او ما بدنا ننتخب رئيس، اكيد بدنا ننتخب رئيس، ما في حدا بالبلد ما بده ينتخب رئيس. السؤال ليش بدنا ننتخب رئيس؟ شكرا مطلق طبعا. يعني هلا انت بتقولي لي انا بيجي ابني عمره 8 سنين بقول له مثلا جيب لي الطابه، بيقول لي لشو؟ انه هذا سؤال بديهي يعني مطلق واحد طبعا. اي شيء بتقولي دغري في براسنا ليش؟ طب نحن بدنا ننتخب رئيس، اكيد بدنا ننتخب رئيس، بس ليش بدنا ننتخب رئيس؟ بدنا ننتخب رئيس لاعاده تشكيل السلطات التي كانت موجوده. اللبنانيين مشردين بما كان موجود، بدنا نرجع نشكل هذه السلطات مثلا، او بدنا ننتخب رئيس لحتى نسهل التطبيق 1901 ينتهي انه عنده بيان مثل ميشيل سليمان بس قاعد بقصره ما حدا بيزوره. بدنا ننتخب رئيس مثل الرئيس عون تقرر الولايات المتحده والخليج انه ممنوع النقب عن الغاز وفي تظاهرات بالشارع وغيره وغيره وغيره، وممنوع تحكم، ممنوع تشكل حكومه. اي رئيس بدنا، يعني بدنا ميشيل سليمان، بدنا ميشيل عون، بدنا ايميل لحود، صحيح. بدنا نموذج جديد. اذا هذا اليوم مثل ما كتله الاعتدال عملت او مثل ما التوجه كان رايح انه خلينا نحن بدنا ننتخب رئيس، وهذا الرئيس يكون الاداه السياسيه اللي فينا نقارع فيها حب الله. طيب شو يعني بدنا نرجع نجيب ميشيل سليمان سيناريو. طيب مثلا بنعمل ردة فعل بنجيب جهاد أزعور، لشو؟ يعني لأنه نحن بدنا ننكي حزب الله، إنه اقتصاديا جهاد أزعور، إصلاحيا جهاد أزعور. وبالتالي السؤال الرئيسي اللي اليوم اللي أنا كل وقت بسأله بدنا أكيد بدنا نروح ننتخب رئيس، بس لشو بدنا؟ هذا الرئيس شو وظيفته؟ فلما تحدد هذه الوظيفة في واحد يرجع يقول تعالوا نروح ننتخب رئيس، بصير أهين واحد يروح يدور الزوايا. بهذه النقطة بالذات أنا بقول التيار الوطني الحر بلش صح لما اجى قال عندي ورقه الاولويات الرئيسيه اللي فيها 10 اشياء. هلا هول ال10 اشياء حتى المواصفات كمان، نعم ال10 اشياء فيهم 3 ما بيعجبوه لحزب الله. طيب تعال يا حزب قول هول 3 بلاهم، تعال يا كتله الاعتدال قول هول الاثنين بدي بدلهم باثنين، تعال يا كتله المدري شو مثلا التغييريين قولوا هذا البند ما له عازي بدنا هذا البند. يعني يرجع يتلاقى قاسم مشترك. هلا اذا بدنا نروح على حوار كما يدعو الرئيس بري، اذا بدنا نروح على حوار تنصير انه نحن بدنا شو بيقولوا فلان او فلان، يعني البيسري او جنرال خوري او فرنجيه او شو، بنكون بعدنا عم ندور بذات الخبريه. بيجي رئيس وبيروح رئيس ونحن كلبنانيين لم نستفيد اي شيء. الخارجي بيستفيد، بعض الافرقاء بالداخل بيستفيدوا، ولكن يعني نرجع نحس انه هذا بلد فينا نقول بدنا نضل فيه بده غير مقاربه. برايك ما هي المقاربه المعتدله لهالبلد غسان؟ انا بقول نحن اليوم بحاجه لرئيس اول شيء يعني بيعرف التركيبه السياسيه، مش بده يجي تيكب حزب الله بالبحر، ولا بده يجي تيسلم حزب الله مقاليد البلد ويقول له انت احكم وانت دير واحد. يكون بيعرف التوازنات جديا في هذا البلد، مش التوازنات الاعلاميه او التوازنات على منصه اكس، التوازنات الحقيقيه في هذا البلد السياسيه. واحد. اثنين، بالحد الادنى يفرجي انه هو عنده، يعني بالحد الادنى يفرجي انه هو عنده توجه اقتصادي ما. يعني مثلا اليوم الحزب عم بيقول ما فينا نجيب رئيس دون تفاهم مع الخليج. نحن نعيد سيناريو ميشيل عون انه نجيب رئيس غصب عن الخليج، ما بدنا اياه. يعني ما بدنا السيناريو المواجهه، بدنا نريح البلد. نعم. انا بتقديري قالين الشعوب بالمنطقه تعبانه طبعا طبعا طب كلها بطل يعني هلا في مقاومه عم بتقاوم، ولكن قدره الناس على الصمود، الناس تعبانين، الناس بدهم حلول اقتصاديه، صحيح، انفراجات اقتصاديه. بدك رئيس يكون بيعرف شو يعني انفراج اقتصادي، يكون عنده خريطه طريق لهذا الانفراج الاقتصادي. ما حدا عم بيقول بكره يجيبوا شاب النحاس، بس ما تجيب لي حدا ما بيعرف شو يعني اقتصاد، ما بيعرف شو يعني مخارج اقتصاديه، ما بيعرف شو يعني وين احنا فينا نستفيد من الامارات وين احنا فينا نستفيد من الجزائر. مزبوط. يعني هيدا بده واحد يجي يقول انا من الجزائر بدي استرجي يقول بدي 1 2 3 4، وبدي من الامارات 1 2 3 4، وبدي من سوريا 1 2 3 4. يعني نحن بحاجه لشخص بالسياسه عارف التوازنات
وبحاجتنا الاقتصادية الحقيقية كمان عارف الحد الأدنى. ما حدا طالب يرجع يقول لك حدا أنه فيلسوف اقتصادي، بس طب الحد الأدنى يكون بيعرف شو يعني اقتصاد. اقتصاد مش يعني موازنة مثل ما عم يعملوها صار لهم 10 سنين. نحن بنعمل جلد الدكانة معنا 100 مليون هات نروح نطلع 100 مليون، لا، يقول أنا بدي أعمل اقتصاد حقيقي في هذا البلد. نعم، مشاريع استثمارية إنتاجية. ايه ايه. طيب غسان، يعني اذا اللبنانيين منقسمين على بعضهم، وحتى الهدف من اختيار رئيس جمهورية تعيين يعني انتخاب رئيس جمهورية، معظم الافرقاء ما عندهم والد، ومثل ما قلت فايتين بنكيات. طب يعني اللجنة الخماسية شو دورها بقى؟ كيف بدها تعرف؟ شو شغلتها بقى؟ لا اللجنة الخماسية أول شيء هي ولا أي لحظة هي جزء من حل، هي جزء من فريق سياسي آخر. طبعا. يعني هذا يعني هو يعني هو الخمس سفراء يمثلون محور فعليا يعني. فهني كل حركتهم وكل هيدا هني مش جايين كحدا يعني مصلح، هني جايين كمحور يقطف كل هذه التعبئة والتحريط، يقول نحن بدنا نروح نصرفه في مكان ما. هذا المكان نحن بدنا نصرفه فيه كتير غريب يعني، انه يعني طبعا غريب. صاحبنا الزلمه السفير المصري، انت اليوم بتشوفي انه السفير المصري في هذه اللحظه مثلا كل هموم مصر كل هموم المنطقه هو مهموم كتير بانتخاب رئيس للبنان. صحيح، وكأنه وضع لهذه المهمه. تشوفي اليوم انه مثلا السفير القطري وهيدا المفوض القطري هلا رايح جاي ابو فهد. نحن بهذه اللحظه اللي فيها حماس تتعرض لكل ما تتعرض له بكل ارتباطها العضوي بقطر، طب بنشوف انه اليوم ابو فهد وامير قطر فاضيين تيشوفوا او تيستقبلوا او تيلتقوا كل وقت بسياسيين لبنانيين. ليش؟ لانتخاب رئيس. ليش هالقد في هذه اللحظه التركيز على انتخاب رئيس؟ لانه بالنسبه لهم ممر الزامي نحو مرحله ما بعد غزه. نعم. يعني بدهم سلطه سياسيه في لبنان. بدهم سلطه سياسيه، وبالتالي هن محور. يعني هن فريق سياسي، مثل ما عم يجي يقول بدنا نطبق 1901 عم يجي يقول بدنا ننتخب رئيس على ذوقنا وعلى هيدا. بدكم تخرجوا اقتصاديا، بدكم انفراجات، بدنا ننتخب رئيس، بدكم بدنا ننتخب رئيس. يعني هناك ب 2016 اجى الرئيس عون قال وان واي تيكت لعبد الحريري. صح. من بعدها شو عمل؟ اجى قال له بدك ترجع على السلطه؟ قال له 100 سهله، بدك تنتخبني رئيس. منيح، الوان واي تيكت بننسيه، نبعتك تيكت لترجع على السلطه بشرط بدك تنتخبني رئيس. قبل سعد الحريري. هلا هن شو عملوا من 2016 لليوم؟ من 2016 اجى الامريكي والخليجي جوع البلد وحاصر البلد وعمل بالقطاع المصرفي اللي قراره بواشنطن وبنيويورك مش بالضاحيه. عمل باللبنانيين كل ما عملوا. هلا شو عم بيقلنا؟ قلنا تعبتوا بدكم ترتاحوا، طيب ردوا لنا السلطه. هي السلطه اللي خدتوها منا ب 2016 عملنا فيكم كل هالعمايل، رجعوا ردوا لنا اياها وبنرجع بنعيشكم وبنشربيكم وبنطعميكم وبتاخذوا قروض للتجميل وبتاخذوا قروض وبتعملوا. بنرجع بنقول للقطاع المصرفي ارجع اشتغل. مثل ما جينا انه الوان واي تيكت لسعد الحريري، هلا الامريكي بيجي لنا نحن عاملين لكم وان واي تيكت، جوع وفقر وكل هذا الشيء اللي الناس عايشينه. بتستسلموا، بترفعوا الرايات البيضاء، بتعطونا رئيس جمهوريه، وبس ناخذ رئيس جمهوريه بيرجع معنا توقيع على الحكومه، بنرجع بناخذ الحكومه، بنرجع بناخذ قانون الانتخابات، بنرجع بنرجع بنعيشكم ونعطيكم اللي بنخلي هالبلد يعيش ويمشي حاله مثل ما كنا مخليينه بنظر بعض الناس يمشي من 93 ل 2016. غسان، سؤالي الأخير غسان سعود قبل ما نخلص حلقتنا، هل رح يعيش هالبلد؟ هل رح يعيش برأيك؟ لكن فينا نرجع لقوة مورفين اكيد. يعني فينا انه يعني مثلا انا بقول لك انه نحن مورفين فينا يعني انه فينا هيك نرجع نعيش. بس هذا كمان قرار عند اللبنانيين. يعني هلا انت عم تقولي يعني قبل شوي عم نحكي عن انه اي رئيس بدنا. طب هذا السؤال مطروح على كل مواطن لبناني طبعا. انه انت اليوم المواطن بتنزلي على الشارع انه بده رئيس ضد حزب الله، انت شو استفدت؟ يعني انه شو استفاد؟ يعني انه انت كثير مشتاق لمثلا ميشيل سليمان انه وبالتالي هذا المواطن هو اللي بده يقول انا اي رئيس بدي، انا اي نايب بدي، انا اي مستقبل بدي. هيدا قرار عند المواطن. طالما هو المواطن رايح بانفعالات بانه انا معصب من فلان، انه فلان مش طايق وفلان مدري شو، بنضل عايشين محل ما نحن. يعني بنرجع بناخذ مورفين ولا مورفين، جوع مورفين، او بده هذا المواطن يقول لا خي انا عندي غير اولويات، انا بدي هذا البلد وعندي هذا التصور وبدي هذا الرئيس. مزبوط. فعند الناس ان شاء الله خير. غسان سعود، بدي اشكرك شكرا جزيلا لك الصحفي غسان سعود. اعزائي المستمعين، نحن وصلنا لنهايه حلقتنا من برنامج البلد لوين. نلقاكم في حلقه مقبله، كونوا بخير.
تعليم حلا. لا اليوم على فوق مش بس فوق هلا بس تجي عندك شغل غير هذا البرنامج هون لا هون لا